حي يا حي يا حي يا حي يا حي، داري كيفاش ولات؟ الشيا عندي ثلاث نساء في الدار وداري ولات هاك. يا حي عليا، نهمل ونخليها لهم ولا لا؟ نقعد فيها وحدي ونطلق جدهم كاع كيما راهم. يا حي السبتي، ارواح شوف داري كيفاش ولات، ارواح ارواح ارواح، شوف بعينك، ها شوف بعينك، ها شوف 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 البهدايل، شوف شوف. انا داري كانت هاك، انا داري كانت هاك. يا وانا كي جيت خارج الصباح وشفت الحالة هذه استغفرت وخرجت، غير بدلي الخطة. ها لا لا، عندك الحق، نبدل السيرة، نبدل وذ الخبز انت كاع علاه. هذا ونسيتي واش عندك في الدار، انت عندك عباد وعندك القطوط والشواده. جبت بزاف. هذا البطايون تاع اولادك. والله يا ذاك جمال كي يتربع فوق الطابله، قسيم بالله غتقولوا شادي لهوث ما تلهوث، لهوث ما تلهوث، هذاك تقول ماهوش ياكل وحده وتقول راه يطيش وراه. الله يعافينا وين تجينا، تقول في كرشو حنش. حنش هذاك هو مربي حديقة crocodile وناناكوندا في كرشو. يا وانت لو كان شفت الاخرى. من هو؟ بوبيه اديتها معايا للعرس تاع زينب. يا وكله ثلث طباسه تاع طعام. قولي قسيم. قسيم تاكل المندبه. يا وذاك النهار انا جيت خارج ما شافتنيش، يا لقيتها في الكوزينة تتعافر مع واحد المطلوعه والخبزه، لهوث ما تلهوث، لهوث ما تلهوث، وشفتيها هي كيفاش جاية بصح تاكل وما شافتنيش. راحت الكاس تاع الكازوز تاعي شرباتو وزادت للجونايت تاعك هذاك شرباتو. وينا ما يتزوجوا حتى يتشابهوا. نصيرة نصيرة بوبية عيني الهامة دالت من هو اليوم؟ مزية ماشي دالتي، دالت سهام. ما تخلينيش. لا لا ما كان له تطلعي تشوفي ال programme، راني متأكدة. قالت لي ما نخدمش الشغل تخدميه انت يا سليمة البوني. انت ما تخبلينيش واش كاين. خلاص معليش انا نخدم، لا مش شغل انا نخدم. انت ما تخبيش عليها. يبلعيه. نصيرة راهي في ال chambre، راهي في ال chambre. شوفي تخدمي لها الشغل انا وياك الى يوم الدين. سليمة خلي الدنيا هكا. زوينة زوينة ها زوينة. نعم بابا. ربع قراع تاع ما درتهم البارح هنا وراهم. ما على باليش بصح انا عندي في ال chambre، دوك نطلع نجيب لك. داتهم سهام وجمال. لمن هو داوهم؟ شفتهم بهاد العين بابا سبتي كي طلعوهم لل chambre. ويطلعوهم لل chambre ثلاث قراع رايحين يدوشوا بهم. بابا مساكن شفتهم يخدموا كامل النهار، يعطشوا بزاف. يعطش بزاف يشري فريجيدان يديروا في دارو، وإلا ما كفاش يكري ساتيرنا. عندهم فريجيدار في ال chambre. بابا السبتي ما تقلقش، هذه هي دار العائلة. دار العائلة انا ما خرجتش عليا. لالا ماشي كل يوم انا قدام الجيران هنايا 12 باقيطه وهنايا زوج رباط تاع خرشوف قدامهم وجاي داخل. انا خاطيني، على بالك بلي راني ريجيم. من هو اللي ريجيم؟ انا بابا السبتي. انت كي وحدك كي جماعة واش من ريجيم؟ ها؟ ولا تحسبيني ما شفتكش انا البارح كيما جيتي حليتي الفريجيدير درتي زوج خيارات من وكرمبه وزوج روس تاع سلاطه وجيتي تسير بي منا في الدروج كي الزرزوميه. يا والله ماني انا، تحاسبني بربي. لمن؟ السهام هي اللي جاعت وقالت لي روحي جيبي لي ناكل. سهام هذيك تاكل البحيرة هذه كاملة؟ ماشي وحدها، هي وجمال. جمال وليدي. قلت لكم جمال، قلت لكم جمال هذا كي يقعد في الطابله راه شادي ما يديرش كيفو. شوفوا بنات، من اليوم فصاعدا ندير لكم برنامج تعودوا تاكلوا قدامي ونعطي لكم نص باقيطه للواحد، وقسم بالله وقسيم وقسيم يلي يزيد طرف من ورا نص باقيطه غير حسابه معايا بدابور نعود نوزنكم. نوزنكم هكذا، واللي يزيد نص رطل يروح يكري. انا ما خرجتنيش الخدمة هذه. انت من هو؟ نصيره. من هو نصيره؟ مرت ابراهيم. ها ابراهيم راني نحوس عليه، وين راه ابراهيم؟ في الخدمة. ابراهيم يخدم؟ ايه. ابراهيم كل حنين نحسبو عاقل، ظهر كي مول الحبوسه هذاك تاع كمال او في الطنباناج تاع الدراري، شفتو بعيني. شوفي كي يجي يقول له قال لك باباك يول فيك تكون عندي هنا. هاني تم في شي وسكتي عليا الكلب هذا. ايه هادو حتى في كرشنا بخلونا. اسمعي شوفي، لو كان تقدمي لهذاك البيدون والنشاف اليوم نسيق بيك انا الدنيا. سليمة واش حبيت نخلي الدنيا هكا هي باش ما حبطتش خدمة شغل معناتها يا مريضه يا عندها خدمة. لا لا يا ربي انا وين نصد من هاد العبده. ميزان. وش بيه؟ يما قالت لي راكي مريضه مش غير الخير. العقل اسكت اسكت. درتها بالعاني، حييت كرهت من شغل تاع الدار، حبيت نريح شوية. En plus de ça زكاره في هذيك سليمة، ما نخدمش الشغل غير هي اللي تخدم اليوم. نخرج ليها لا. وعلاش؟ واش كانت لك؟ علاش تفسد علينا هاد الراحة هادي؟ تفسد علينا هاد ال calme، هاد la journée. هاك شرب ال jus. الله الله. نخلعت عن بالك زعما صح؟ والله ماشي عليك. نخرج كش ما صرا برك. ايه معليش. خلاص انا ماليني هابط. خلاص كملت ال jus. خلاص لا لا اروح لهنا، اروح لهنا، ولي اسمع، كي تكون طالع جيب لي معاك سلوم. سلوم لو لتحت نجيبو معاك. عندي ال ravitaillement تحت البنك. شت باش نطلعها الفوق، على خاطر دوك راني مريضه ويبقاو داخلين خارجين وهما بسلامتهم وقابين. راك سامع؟ Alors donc ماذا بك كي تكون طالع بالك تنساها. Alors نجيب لك سلوم. تطلعي فوق السلوم. وتحطي ها. Normalement كي مريضه. هذاك انت راح تمرضني صح؟ على بالك. خلاص نجيب لك سلوم. هيا روح. صح قولي لي برك. الراحة مليحة. انا واش راك تحكي؟ يا ريتها كل يوم هكذا. روح جيب سلوم روح. تهنيه منكم. سليمة تعيشي خلاص للجونة تزيدي تجيبيه. ما نجيبش. سما انا هضرتي دخلت من خرجت منه. وش بيكي سليمة ما شتيهاش كاش راهي في حالها. فاش اللي تمرض اي ما بيها والو غير تهف. سيرة لاباس عليها خويا جمال. يسلمك. راهي مضروره من يدها مسكينه، الليل كامل وهي تبكي. يا مسكينه والله غير قطعت لي قلبي. كو خديتها للطبيب. الليل وطونوبيل خلاص لها l'essence، l'assurance ماتت، ال permis راه retrait، بصح درك نروح نجيب لها الدواء. قولي لي وراح سلوم؟ في الكراج. نعم سامحيني. يا عجبتك يا ربي، طوموبيل وما سلكتش منهم لا l'assurance لا l'essence. تعرفي هما مساكن، هما قيسهم قيس روحهم. وش بيكي؟ يا انتي لي مخك في حاله. ما تجيبيليش ال journal. شوفي قادري روحك، قلت لك ما نخدمش في دالتها. حتعاونيني انا يا اخ، ماش حتعاونيها هي. ما نعاونكش واللي بغى الهم الله يسلطو. خويا جمال ولا كاش ما تحققت يا معيط لي يا اخي. صح مساكن. تنسقسيك هذا مخك ولا مسلفتو؟ مخي. هكذا الله يسلم ديك اليد وذاك المخ. يسلم. هكذا لازم نتعاونوا في حوايج ملاح. نصيرة بدات صورتها ولا مازال؟ هي بدات، او يتفرج فيه عمي السبتي. واش تلفك انتي؟ تي Retour d'âge. انتي تبلعي اختي. واش هذا النهار؟ انا نطلع نغربل شوية ما كاش معناه. ما تجيبيليش journal. كنت مفكرك شهم ورجال حقيقي. السبتي احكي لي واش صرا. يا واش نحكي لك؟ نحكي لك على الدراري خيهم من الفوق ولا ما علبيش وراهم. ولادك وتعرفيهم خليني منهم. انا ما قلتلكش احكي لي عليهم هادوك، احكي لي على الفيلم. ايوا دوك انا نتفرج ولا نحكي؟ انت علاه بدلنا لك الدواء ودرنا لك الدواء جديد. باش يتسرحوا وذنيك وعينيك وتولي تشوفي وحدك وتفهمي وحدك، ما نبقاش انا نخدم عندك ترجمان درك. هي احكي لي، فاقت له ولا مازال؟ من هو؟ روبارتو. روزي تطفيق روبارتو، حتى انت يا روبارتو هذا كيما انت، روبارتو هذا كيما انا. حتى هي فحله. استنى استنى استنى، راهي تبني له. يا والله والو، نقول لك واو لعبها برك زعما كلميهم، واو تحت لتحت. روبارتو يا وهالشيء طبعا نشكره عليه. مسكينه صراحة. يا روبارتو، ما حطيتكش هكذا. الشا شفت كيفاه؟ شفت؟ لا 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 لا، قلت لك السبتي احنا واعرين واعرين، احنا نساء. هاو كيفاه قال لك ذاك المثل، الا حلف فيك راجل بات هاني، ولا حلفت فيك مرا بات قاعد. يا واناني من الاول من بعد قاعد من الشخير تاعك. بصراحة ما بعتقد انه حكيك. انا نستعرب بك هالرجاله. قلت لك ولي روبرتو كيما انا. صراحة شويتي ارواح واغلب روبرتو، روبرتو راه كيما السبتي. وهذيك روزيتا. يما وين راهو الخبز؟ لازم اطلع اتحرك. الخبز انا عندي هنا. ها؟ والبوبيه تاعك هذيك النهار طوليه تطيول هنا ما تعرفش تعجل لك. هيا تنفيشي نسيب عليك بعير. في وراء الخبز. أنسة شهرزاد واضح أن السيد يربي. تعرفي وسيقت الحوش مليح مليح، ومسحت كامل la poussière، وغسلت الماعن ونشفتهم، وكي كملت مسحت كامل الدنيا وغسلت لك même حوايجك. والله يا نصير الله يعطيك ما يمنيك. بلا مزيتي بلا مزيتي. صحيتي. شوفي كي تجيبيهم انا وراسك ما ديريهمش منا، ديرهم في القجل مليك خاطر منا جمال. نعلقهم ولا نطبقهم؟ علقيهم. علقهم معايا d'accord. ايه وطيبت الفطور. شوف يعطيك الصحة. يخا بلا مزية بلا مزية. واش طيبتي؟ كغاتا تاع واش؟ تاع البطاطا بالدجاج، وكي كملت درت la béchamel من الفوق هكايا ورحيت ال gruyère من الفوق. حرام عليك يا نصيره، حرام عليك. نطلع لك ليا. ايه يعطيك ما يخا بلا مزية. ودرت ال macédoine على بالي تحبيها. ايه ومن بعد كنزيد لك فوقها عصره مايونيز. ايه بعد بك كثري لي شوية. ما تكثريش يخا بالك تسماني، parce que كون نزيد رطل يحوزونا من الدار. علاش؟ قانون جديد. وقتاش؟ درناه اليوم، كنا انا وسليمه ما كنتيش معنا، كي تبرا يقولوا لك عليه. ما تذكريش انا هذيك. علاه؟ عاوناتك؟ bien sûr عاونتني وغسلت معايا حوايجك كامل. مسكينه تعرفي غطيها الدمعة طاحت لها. اي يا زعما مريضه. اي مسكينه راهي مريضه، ما كيش تشوفي فيها طايحة فراش بيك سليمة هبلتي. انتيا تبلعي، وهذا وين découvr يتك باللي كي تبدلي في جلدك كي تاتا. انا الله يهدينا. اسمعي هادو الافلام روحي tourn يهم ailleurs. على بالك واش قالت علينا ولا ما على بالكش؟ واش قالت؟ قالت لي لو كان جات الدنيا دنيا اني عايشه كي la princesse. تستاهل مسكينه بوبيه، ما شاء الله ما شاء الله. وانا وانتي خدايم عندها. سيا ما تحشميش تقولي لي هكايا خدامه انا. هذاك بالي كي راني ت profiter كي راني مريضه. اي خلاص خلاص. انت وقتاش قعدت معاك باش قعدت راسي؟ même انا قلت هكا، même انا قلت بلي jamais نتوما ريحتو كيف كيف، ما جاتنيش في راسي انايا. كامل قلتي لي تعاوني. عاونتني. انا عاونتها. علاه تكذبي؟ انا نعاون وحده كيما هادي نهار نعود خديمه عندها. اسمعي سمعي، ال plan تاعك هاد المرة ما نجحش. كيما يقول المثل جاي يدير حساب، خرجت له معزة وداب. المعزه انتي براس اللافعه. خلاص خلاص. كي تشوفي اش دارت فيا. خلاص مسكينه تقصر معاك، قلت لك تحبك ولا غتحبك؟ قلنا تحبك. صاي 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 خلاص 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 خلاص. دوك نهبط نجيب لك الفطور. صاي صاي. يا نصيره عمري ما نسيت تعرفي نجيب لك واحد ال cadeau. ما تجيبيليش، نهضروا على ال cadeau من بعد. ريحي انت، ريحي ريحي، ما نسحقش تجيبي لي دوكا كي مريضه. واش دادي؟ وراك دايما ضروها. اسمع اطفال، ذاك العام اللي قلت لك بركاني من هذه الدادي هذه، قلت لك عيط. زم فمك زم فمك راني نهدر، وهذه كل سبايبها انت. كيفاه مصور اعوذ بالله مبدع في روحه، يوم مداير لي قصريه، يوم مداير لي بدون، يوم حبوسه، هاري قول روحك. وبدبر واش دخلك انت؟ انا وجوزي وكرهنا وحابين نبدلوا الجو ونسافروا. ها تسالنا؟ انا هدرت مع اخوك ابراهيم، شوف كيفاه تتلاقاو وتتفاهموا مع المصروف وخلاص. مليحة الشيخ يدي العجوز يروح تفكروا la jeunesse. بصح انا عمري ما شفت voyage de noces يجي 40 سنة مور زواج. ومن بعد نروح نعيش حياتي انا ورويجلي من اللي زدتوا وانتم راسقين هاك فينا. ها هيا درك كبرتوا كل واحد يروح يعيش حياته. روحي لالا حوسي بصحتك، بصح قبل ما تروحي لازم تصيبي لنا حل هذيك mon mari. Ça commence هاك تشوف. اسمعي انتي، اسمعي، روحي شوفي روحك، ها بالك تزيدي تعاوديها. وياكم ونكونوا مسافرين ونجيو كاش ما نسمع كاش زبله درتوها مع الجيران. قسيم قسيم قسيم، هاي عيني. شو دادي اوروبيا وين حبيت؟ وش خلينا شوية مصروف، ها شوية مصروف باش الانسان يعرف ها. فوتها هذه باه انا وعجوزي باه نسافروا، باه واش ناكلوا واش نصرفوا مصروف. نصيرة وجدتي روحك بنتي؟ دوك نروح يما. ابراهيم قال لي بلي حتدوني نحوس معاكم. انت من هو؟ نصيرة بابا. نصيرة من هو؟ مرت ابراهيم. انت ما تستاهلي. ها كي تحبوا تدوهم كاع دادي. شت ها خليها تحسنها. تبكي كيما المسلسل. وين ندوهم؟ دبر على روحك. الماصو يبني الدار ومول الدار هو اللي يعرف وين يدير باب الدار. شكون اللي الماسو اللي هدر لك عليه؟ زبلنا الماسو. ما تزيدليش همك. هيا بابا نروحوا كامل كيف ندوهم كامل يحوسوا. صح با كيما الطاكسي المخفي كي يترباو. يا رجلي، يا رجلي جمال وراك. يا رجلي راحوا ليا جمال. يا رجلي يا يما. يسمو جمال وراك. يا يا السلم هذا تخزروا فيا، عاونوني ولا لا. حبيت نسقسيك وقتاش تموت باش نتهنى منك وندي هذا الدار كاملة. Dégage dégage. واش دادي تلوزر انت. دادي راح نبيع الدار وناكل الدراهم. دادي زيد تقول اعطيني دار نضربك، انا نضربك. انت بنادم، انت بنادم، انت عباك راح نكسرك. اروح روح. تلقني. بابا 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بابا بابا استناو السبتي. ها هاني هنا. يا منو زوينة. اييه زوينة راكي هنا. والله حسب درتي لي الخلع. انا ايه جاتني هكذا لابسه الاخضر وقلتي لي راني مطلقاتك. وراك تخرف. والله اعلم. non دادي دادي وش بيك؟ من هو؟ وليدك كمال. كمال اخو قلت لك ما تقوليش دادي، قول لي دادا، راني قريب مت وبراحتي الكلمة هذيك في راسي. بابا السبتي الله يطول في عمرك، راك مليح ولا نعيطوا l'ambulance؟ وانت عرفتك عينين الهامة. بابا بابا مليح بابا؟ مليح الحمد لله. الحمد لله. بابا الحمد لله. على سلامتك، الحمد لله كي راك بخير. هيا نوض. منك ما يجيني خير، انت ما تقابلنيش. بابا السبتي بو هذا وليدك. وانت عرفتك بوبيه. لا لا لا. هو ابراهيم بابا، هو ابراهيم، هو ابراهيم. غني ولي غني ولي. غني ابراهيم، غني ابراهيم، انت تعرف تغني ابراهيم. حبيبتي عوامة مشي مليون من بكري تعوم. وقني وقني. حبيبتي عوامة طالعة في روجي معايا plongée هالجيرة danger. وقني وقني. هزوني هزوني هزوني. عوامة. هدي هدي هدي. من هاي من حبيبتي عوامة ماشي مليون. وقني وقني وقني. قولي قولي.